إمام وخطيب المسجد النبوي الشريف، حيث يلقي خطبته على هذا الجمع المبارك في مسجد رسول الله صلى الله عليه وسلم بالمدينة المنورة. وهذه الأعداد الكبيرة في هذا المكان الطيب المبارك. يرفع المؤذن عمر سنبل الأذان الثاني لصلاة الجمعة، والآن ننصت لخطبة الجمعة مع فضيلة الشيخ الدكتور عبد الباري أثبيتي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. أشهد أن محمدًا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر. لا